الصيحة مش نفخة جسمه هز كتاف، جاي معاك في أي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لأحسن تموت، شكل هادي وطيب بس أنا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان. كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيبه، حقك تجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله نصيبه. تاني لعبة لما قلبي شدني، حبت واحدة كانت بتقول بتحبني، عيني كدبت لما شافتها لا من جواها قلبي خايف هدني. تالت لعبة فهمتها، أقول كلمة أكون قدها، اسمي أنا بني بنفسي، كسبت الناس بحب. دمي بدم وعادي يا عم مش بخاف، انت قصادي نفخ فاضي او شفاف. الصيحة مش نفخة جسمه هز كتاف، جاي معاك في اي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لأحسن تموت، شكل هادي وطيب بس أنا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان. كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيبه، حقك تجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله نصيبه. تاني لعبة لما قلبي شدني، حبت واحدة كانت بتقول بتحبني، عيني كدبت لما شافتها لا من جواها قلبي خايف هدني. تالت لعبة فهمتها، أقول كلمة أكون قدها، اسمي أنا بني بنفسي، كسبت الناس بحب. دمي بدم وعادي يا عم مش بخاف، انت قصادي نفخ فاضي او شفاف. الصيحة مش نفخة جسمه هز كتاف، جاي معاك في اي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لأحسن تموت، شكل هادي وطيب بس أنا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان. كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيبه، حقك تجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله نصيبه. تاني لعبة لما قلبي شدني، حبت واحدة كانت بتقول بتحبني، عيني كدبت لما شافتها لا من جواها قلبي خايف هدني. تالت لعبة فهمتها،
اقول كلمة اكون قدها، اسمي انا بني بنفسي، كسبت الناس بحب. دمي بدمه عادي يا عم مش بخاف، انت قصادي نفخ فاضي او شفاف، الصيحة مش نفخة جسم وهز كاف، جاي معاك في اي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لحسن تموت، شكلي هادي وطيب بس انا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان، كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيب، حق أجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله نصيب. تاني لعبة لما قلبي شدني، حبت واحدة كانت بتقول بتحبني، عيني كدبت لما شافتها الملا، من جواها قلبي خايف هدني. تالت لعبة فهمتها، أقول كلمة أكون قدها، اسمي أنا بني بنفسي، كسبت الناس بحب. دمي بدمه عادي يا عم مش بخاف، انت قصادي نفخ فاضي او شفاف، الصيحة مش نفخة جسم وهز كاف، جاي معاك في اي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لحسن تموت، شكلي هادي وطيب بس انا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان، كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيب، حق أجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله نصيب. تاني لعبة لما قلبي شدني، حبت واحدة كانت بتقول بتحبني، عيني كدبت لما شافتها الملا، من جواها قلبي خايف هدني. تالت لعبة فهمتها، أقول كلمة أكون قدها، اسمي أنا بني بنفسي، كسبت الناس بحب. دمي بدمه عادي يا عم مش بخاف، انت قصادي نفخ فاضي او شفاف، الصيحة مش نفخة جسم وهز كاف، جاي معاك في اي سكة لو بتلاف. فيس تو فيس بلاش بليز لحسن تموت، شكلي هادي وطيب بس انا جبروت، وانت لعبة خشب ومشبوكة بخيوط، حركة مني تسكنك جوا التابوت. عنواني في الدنيا دي ماليش مكان، بس صحابي ودوني كوكب دخان، كنت لسه صغير بس مش فهمان، لما صاحبت صحبة زفرة بقيت شيطان. أول لعبة فهمتها حقي أجيبه، لو أروح لبحر موت أنا مش هسيب، حق أجيبه بقوتك مش حد يجيبه، واللي قبلك قبله واديله
شدني، حبيت واحدة كانت